طلع انا ابن ادلب. ها شو يا ابن ادلب حبيبي؟ اشو يا خاي؟ اشو يا حبيبي؟ اشو اللي علي الطلاق يا خي، علي الطلاق، علي الطلاق، علي الطلاق. اشو عم تعلم بالطلاق ولك زبلاجي ولك ولك؟ اشبك شرشح؟ اشبك شرطح شرطح مو شرشح. شرطح؟ اشبك شرطح؟ اشبك يا زلمه؟ فلت علينا مثل الاباوي على الرغيف السخن. كمان اهل ادلب زبلاجي ولك. شو يعني زبلاجه؟ زبالة يمكن. ليك شرطح، اذا ما بتسد حلقك علي الطلاق طعميك الشعبيات. جايك جايك، وانا اللي بدي طعميك شعبيات انا ولك. خليك تحط طيزك بالحيط. جايك. هذا كله بس لانه حلفنا في الطلاق. معقل خاص الزلم انا ولك، عندي معقل خاص الزلم. يا اخي خلص عميل حالك ما اخوان. ايه وين شو مثل ما قلت لك هيك قدهم بس.